في عام 500 تقريبا قبل الميلاد في اليونان القديمة، أقام أحد النبلاء مأدبة ضخمة حضر فيها علية القوم، من بينهم الشاعر اليوناني سيمونوديس أوف سيوس. أثناء تلك المأدبة خرج سيمونوديس من القصر. مباشرة بعد خروجه انهار القصر على كل الحاضرين، مما أسفر عن مقتل كل من بداخله. نجا سيمونوديس من الموت، واستطاع المساعدة في التعرف على الجثث بتذكره كل الموجودين وأماكنهم. لم يكن عددهم قليلا، تذكرهم بحسب مكانهم في القصر قبل أن يغادر. يقال أن سيمونوديس هو أول من استعمل طريقة القصر الذهني مايند بالاس، وهي وسيلة للتذكر تعتمد على ربط المعلومات بالأشياء في مبنى أو غرفة أو أي مكان مألوف من أجل تعزيز القدرة على استدعاء المعلومات. ويستخدمها أبطال مسابقات الذاكرة لتذكر الأماكن والأرقام والكلمات، وسنتطرق لهذه الطريقة أكثر أثناء هذا الملخص. من بين أبطال مسابقات الذاكرة رجل يدعى كيفن هورسلي، تمكن في عام 1999 من حفظ 10,000 رقم عشوائي في 45 ثانية فقط، ليحطم الرقم القياسي العالمي آنذاك. بالمناسبة، كيفن هورسلي هو مؤلف كتاب ذاكرة غير محدودة الذي نلخصه في حلقة اليوم. مرحبا أحبابي المتابعين، معكم سعيد ولد محمد من قناة أوديو تاب. قبل كل شيء، قبل البدء في معرفة الطرق والاستراتيجيات التي تساعد في عملية تحسين وتقوية الذاكرة، أطلب منك عزيزي أن تمارس العكس أولا. نعم، أريد منك أن تمارس ضعف الذاكرة والنسيان. انسى أنك لا تستطيع، تخلص من كل الأعذار، انسى اللوم والظروف، وافتح عقلك واستمع وركز معي، لأن الأمر يبدأ بالعقلية الصحيحة. فأكبر عقبة تقع بينك وبين امتلاك ذاكرة قوية هو أنت ومعتقداتك. فأول خطوة إذن هي في الاعتقاد بأنك قادر، وأن ترغب حقا في القيام بذلك. انظر مثلا للمسن العراقي الحاج كريم سوارة، 83 عاما، لم يدخل المدرسة ولو ليوم واحد، إلا أنه استطاع أن يتعلم القراءة والكتابة مؤخرا، ليتحول من رجل أمي إلى قارئ نشط يقضي عدة ساعات يوميا في قراءة القرآن الكريم، بالإضافة إلى الكتب الدينية والتاريخية، واصفا ما حدث معه بالمعجزة. أو الشاب الألماني يوهانس مالوف الذي يجلس على مقعد متحرك، اكتشف إمكانية تقوية ذاكرته بالصدفة خلال مشاهدته لبرنامج تلفزيوني قبل 10 سنوات. رأى فيه كيف استطاعت إحدى المشاركات حفظ رقم من 20 عددا، وعندها قال مالوف لنفسه: إذا كانت هذه السيدة تستطيع ذلك فلا بد أن أستطيعه أنا أيضا. وبدأ ينشغل بهذا الموضوع، وبقوة العزيمة وبتمارين خاصة تمكن من الفوز ببطولة العالم في قوة الذاكرة العام الماضي. كلنا ولدنا بذاكرة قوية، وهو أمر كامن فينا. الأمر يشبه العضلات، فكلنا لدينا الإمكانية لتدريب عضلاتنا لتكون مفتولة، لكن الأمر يختلف من شخص لآخر. يقول كيفن هورسلي: كلنا لدينا ذاكرة غير محدودة، ولكن الوصول إلى هذه الذاكرة يعتمد على ما إذا كنا نريد تحسينها أو تركها كما هي. كل ما نحتاج إلى امتلاكه هو الانضباط الذاتي والإيمان بقدراتنا والاستعداد لتكريس أنفسنا للتعلم. فيبقى الخيار لنا. الاستراتيجية والطرق التي يقدمها كيفن هورسلي في كتابه بسيطة، ويبدأها بالمفاتيح الأساسية الأربعة لتحسين الذاكرة: التركيز، صناعة الصور، إنشاء الروابط، الاستخدام المستمر. لنبدأ أولا بالتركيز. إذا كنت تريد أن تصبح خبيرا في الذاكرة، أو على الأقل أن تحسن ذاكرتك، فستحتاج إلى إعادة إحياء المعلومات التي لديك أساسا. للقيام بذلك ستحتاج أولا إلى التركيز على المعلومات التي يتم تقديمها لك، فإن لم تكن مركزا أثناء تلقيها فلن تتذكرها بكل بساطة، فأنت أصلا لم تستوعبها. فالتركيز إذن هو حجر الزاوية في موضوع الذاكرة حسب الكاتب. ولمن يريد التركيز إليه هذه النصائح: تحديد ما تريد. التعلم الموجه والمدفوع بغاية محددة يزيد قدرتك على الانتباه والفهم، وهو ينظم أفكارك. تذكر دائما لماذا تقرأ أو تتلقى أي معلومة. تحكم في الصوت الداخلي. درب نفسك على السيطرة على صوتك الداخلي، إن له القدرة على تقديم التوجيهات، فعليك الاستفادة منه لتوجيه نفسك. تجنب تعدد المهام أو المالتي تاسكينج. وفقا لخبراء علم الأعصاب، يمكن أن يؤدي تعدد المهام إلى إبطائك بنسبة 50%، ويزيد أيضا من فرص ارتكاب الأخطاء بنسبة 50% كذلك. فتوقف عن إرباك نفسك بالتنقل بين مختلف مناطق العقل للقيام بأكثر من مهمة واحدة. تخلص من القلق.
ما الذي تكسبه من القلق الشديد؟ لا شيء سوى تشتيت انتباهك وطرحك أسئلة تؤدي في النهاية إلى حالة لا تسمح بالتركيز. أعد توجيه طريقة تفكيرك لتعود إلى الحالة الذهنية الصحيحة. بعد التركيز تأتي صناعة الصور. يقول عالم الأعصاب جون مادينا: إذا سمعت معلومة فلن تتذكر منها بعد 3 أيام سوى 10%، لكن إذا أضفت إليها صورة فستتذكر 65% منها. ولتحسين القدرة التخيلية للذاكرة يجب إضفاء المزيد من الإثارة والصور الحسية إلى الصور الذهنية، وهذا ما يسميه الكاتب مبدأ سي: Sense, Exaggerate, Energize، أي الحواس والمبالغة والتنشيط. الحواس: استخدام أكبر قدر من الحواس يساعد على تحسين الذاكرة تلقائياً. فمثلاً إذا أردت التفكير في حصان، شاهده واقترب منه وشم رائحته واستمع إلى صهيله. أنت لم تتخيل حروف الكلمة، بل تفاعلت بحواسك وصنعت صوراً ذهنية واقعية يسهل تذكرها. المبالغة: جرد صورك الذهنية من المنطق، بالغ في التخيل بلا حدود. فمثلا تذكر حصان وردي بحجم عمارة يكون أسهل من تذكر حصان عادي. التنشيط: قم بتحريك الصور التي تخيلتها وافعل ذلك دون منطق. فالحصان الوردي العملاق الذي يجري ويغني أسهل في التذكر. لون معلوماتك بالغرابة وعدم المنطق، فالتخيل في الأخير عملية إبداعية ممتعة. زد المرح أثناء ذلك وستكون النتائج أفضل. الفكرة بأكملها هي رؤية المعلومات التي تريد الاحتفاظ بها. فمثلا إذا أردت تذكر كلمة اربطها بصورة، ثم بالغ واستعمل خيالك، ثم واصل المرح وحرك الصورة. يتطلب هذا المبدأ وقتا لممارستها. بعد ذلك ستكون قادرا على رؤية كل المعلومات في وقت قصير دون عناء. بالطبع سيقول البعض إنهم لا يفكرون بهذه الطريقة السخيفة. يرد عليهم الكاتب: هذه ليست الطريقة التي أفكر بها أنا أيضا بطبيعة الحال. هذه هي الطريقة التي علمت نفسي على التفكير بها لأنها تعمل. إنشاء الروابط. الآن بعد أن عرفنا كيفية بث الحياة في المعلومات وتحويلها إلى أفلام في العقل، حان الوقت لتتعلم كيفية تنظيم هذه الملفات وتخزينها في الذاكرة طويلة الأمد. ومن هنا يأتي الأسلوب الأول، وهو أسلوب السيارة. لماذا السيارة؟ لأنك تحفظ أجزاء سيارتك عن ظهر قلب، ويمكنك قيادتها عن ظهر قلب في ذهنك. إن لم تكن تمتلك سيارة يا عزيزي فلا تقلق، سأخبرك فيما بعد بطريقة أخرى. لنقل مثلا أنك تود حفظ أنواع من الأغذية ذات القيمة العالية التي تحسن حيوية الإنسان وتنشط عقله. قم بتخيل سيارتك. تخيل أنك تغرس جزرة على لوحة العدادات. في مقعد الراكب بجوارك تجلس حبة تفاح زرقاء خائفة. تطلب منك بيضة من المقعد الخلفي أن تخفف سرعتك، وبجانبها المكسرات والحبوب تتقافز وترقص. توقف السيارة، تنزل منها لتجد حبة برتقال غاضبة تجلس فوق سطح السيارة. في هذا التدريب العقلي قمت للتو بحفظ 6 أنواع من الأغذية. قد لا ينجح الأمر من المرة الأولى، فإذا عجزت عن تذكر المعلومات أعد الكرة وبالغ في أبعادها وحركاتها في عقلك إلى أن تثبت، وتذكر أنه لا مكان للمنطق هنا. إليك طريقة ثانية، وهي طريقة القصر الذهني. وكما قلت في المقدمة، هي وسيلة للتذكر تعتمد على ربط المعلومات بالأشياء في غرفة تخيلية أو أي مكان مألوف من أجل تعزيز القدرة على استدعاء المعلومات. ولها عدة أسماء أخرى، منها رحلة الذاكرة، قصر الذاكرة، طريقة الأماكن. ويستخدمها أبطال مسابقات الذاكرة لتذكر الأماكن والأرقام والكلمات. ولقد أثبتت دراسة علمية نشرت في دورية ساينس أدفانسز في 3 مارس آذار الماضي كفاءة طريقة القصر الذهني في تحسين كفاءة استرجاع المعلومات وتذكرها. يمكنك استخدام هذه الطريقة بتصور مسار أو رحلة ذهنية في مكان تخيلي مثل حديقة أو منزل أو شارع، لكن الأفضل استعمال بيتك الخاص لأنه أكثر مكان تألفه. تخيل أنك تسير في منزلك، وفي غرفة المعيشة مثلا وضعت معلومة أو رقما ما على الطاولة. إلى جانب المزهرية وضعت معلومة ثانية، على الأريكة وضعت ثالثة، وعلى المكتب وضعت رابعة. عندما تريد تذكر هذه المعلومات مرة أخرى، فإنك تتذكر الأشياء التي وضعت المعلومات عندها بتتبع خطوات المسار الذي سلكته في البداية عندما وضعت هذه المعلومات في الأماكن المشار إليها. بالطبع هذه الطريقة تحتاج إلى تدريب، وأبطال الذاكرة العالميين يستخدمونها لتذكر كميات كبيرة من المعلومات العشوائية مثل قوائم الألفاظ وسلاسل الأرقام وغيرها.
وقد أثبتت الدراسات العلمية كفاءتها في تحسين قدرة المخ على التذكر واستدعاء المعلومات. سيارتك أو بيتك بتفاصيله موجود أصلاً في الذاكرة طويلة الأمد. تلك الذاكرة تمدك بمكان لتخزين المعلومات، فتستخدمها كمكان لحبس معلومات قصيرة المدى، وحين تتمكن من فعل ذلك تصنع ذاكرة متوسطة الأمد، وهكذا تعمل كل أساليب الذاكرة. الذاكرة طويلة الأمد زائد الذاكرة قصيرة الأمد تساوي ذاكرة متوسطة الأمد. من خلال تنظيم المعلومات بهذه الطريقة يصبح العثور عليها واسترجاعها أسهل. الآن لننتقل إلى الاستخدام المستمر. الأمر أشبه بالنباتات، إذا لم تكن تسقيها بانتظام فستذبل وتموت في النهاية، وإذا لم تقم بمراجعة الأشياء المحفوظة سوف تتلاشى مع الوقت. الشخص العادي ينسى 82% مما تعلمه بعد 28 يوماً، لذلك قم بإجراء مراجعات منتظمة لتحديث ذاكرتك وتعميق فهمك وإنشاء ذكريات طويلة المدى. ينصح كيفن بوضع جدول زمني دوري لمراجعة المعلومات التي تريد الاحتفاظ بها لفترة أطول، وأول 72 ساعة هي الأكثر أهمية. بمجرد إنشاء صور واضحة في ذهنك، راجع المعلومات بعد 10 دقائق وساعة ويوم واحد، ثم 3 أيام، ثم 7 أيام، ثم 14 يوما، ثم 21 يوما، و28 يوما، ثم شهرين، ثم 3 أشهر. هكذا غالبا ستتذكرها إلى الأبد. يبدو الأمر شاقا، لكن إذا كنا ننسى 82% مما تعلمناه بعد 28 يوما فقط وكأننا لم نتعلم شيئا، فالجهد الذي يبذل يستحق على كل حال. فلإتقان أي مهارة يتطلب الأمر الانضباط الذاتي والكثير من الممارسة، فلا يفوز الرياضيون مثلا بميدالية ذهبية بمجرد تطبيق التقنيات لمرة واحدة. يتطلب الأمر الممارسة المستمرة والانضباط الذاتي كما قلنا. أنا أعرف الوجه لكن لا يمكنني تذكر الاسم. نقول ونسمع هذا كثيرا، وذلك لأن الوجوه تشكل صورة في أذهاننا بينما الأسماء ليست كذلك. دعونا نطبق الخطوات ال4 على مثال عملي كتذكر أسماء الناس. فإذا قمت بتطبيق الاستراتيجية الصحيحة فيمكنك تذكر اسم كل شخص كنت على اتصال به. عليك إذن التركيز على العناصر ال4: التركيز، صناعة الصور، الاتصال، والاستخدام المستمر. أولاً، عليك التركيز على المحادثة. أحياناً في غمار محاولاتنا كي نبدو مثيرين للاهتمام ننسى الاهتمام بالطرف الآخر. كذلك إذا نطق الشخص اسمه بسرعة، وعادة هذا ما يحدث عند التعارف، اطلب منه أن يكرره مرة أخرى ثم أعده على مسامعه. بعد ذلك ستحتاج إلى إنشاء صورة للاسم في عقلك، وذلك لأن الوجوه تشكل صورة في أذهاننا بينما الأسماء لا تفعل، فلهذا الأسماء لا تلتصق عادة مثل الوجوه. للاحتفاظ بالذاكرة يجب أن نصنع صورة من الاسم. عندما يتم تقديمك لشخص ما يكون لديك حوالي 20 ثانية فقط للتفكير في الاسم وإنشاء ارتباط، فستحتاج إلى معرفة كيفية ربط الشخص المجهول بشيء تعرفه. نظراً لأن التعلم يدور حول تكوين الروابط، يمكنك القيام بذلك بعدة طرق، كأن تفكر في شخص يحمل نفس الاسم كشخص مشهور مثلاً. لكن الأسماء لا تترسخ في الذاكرة إلا بالاستعمال المستمر. حاول الاحتفاظ بقائمة بجميع الأشخاص الذين قابلتهم مؤخراً، وردد الأسماء مع تذكر أصحابها بالروابط التي أنشأتها، فعندما تلتقي الشخص مرة أخرى فسوف تتذكر اسمه تلقائياً. بعض الأسماء سهلة لربطها مثل اسم وردة، وبعض الأسماء أصعب، ولكن مع القليل من الإبداع يمكن إعطاء أي اسم معنى وتحويله إلى صورة. أخيراً يا عزيزي الرائع، لا تتوقف بعد محاولة أو 2، فكل شيء ذو قيمة في الحياة لن يكون سهلاً، خاصة في البداية. لتحسين ذاكرتك ستحتاج إلى الكثير من الانضباط الذاتي وقضاء الوقت في مراجعة ما قمت بتخزينه. إذا كان بإمكانك تطبيق هذه الأساليب وبذلت الوقت والجهد فستتحسن ذاكرتك بصفة كبيرة، فلا تضيع من فضلك وقتك في وسائل التواصل. انهض وابدأ واعمل على تقوية ذاكرتك، فإن فعلها غيرك فأنت كذلك تستطيع. ابدأ بالعقلية الصحيحة كما قلنا. حسناً أصدقائي، انتهى هذا الملخص لكتاب ذاكرة غير محدودة لكيفن هورسلي. أحييكم، أنا سعيد ولد محمد من قناة أوديو تاب، وإلى لقاء قادم بإذن الله، ودمتم رائعين.